اهلا الحبوبات ديالي صحابي كاملين، مرحبا بكم معايا اليوم في هذا النهار ونهار جديد ووصفه جديده. وكنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله، وكاملين ما خصكم حتى شي خير، ويا ربي كاع داكشي اللي تمنيتوه ربي يحققه لكم ان شاء الله. الوصفه ديال اليوم مطلوبه بزاف، واول حاجه غادي نقولها لكم في هذه الوصفه هذه مجربه ومضمونه باذن الله، يعني غير جربوها وداوموا عليها وان شاء الله راه ربي غادي يجيب الشفاء. هذه الوصفه هذه عباره عن علاج للكحه الجافه او السعال الديكي. هذيك الكحه اللي كتكون عندنا ناشفه من الداخل، كيكون حلقنا ناشف وكنبقاو نكحوا، وباش نخرجوا شي حاجه داك البلعم ولا شي حاجه ما كيخرجش، كتكون عندنا جافه في الحلق ديالنا. فكونوا متاكدين ان هذه وصفه زوينه ان شاء الله غادي تساعدكم على التخلص من هذا المشكل هذا ديال الكحه. بالنسبه لهذا المشكل هذا كيجي من بزاف الحوايج، كيكون راجع لبزاف نتاع العوامل، مثلا التلوث او هذا الجو هذا اللي متقلب، مهم عندها بزاف نتاع العوامل اللي كتخلي ان هذه الكحه الجافه تكون. ولكن كيف قلت لكم ديما كاين الحل، والحمد لله كاينين وصفات طبيعيه اللي غادي يهنيونا من هذا المشكل هذا. كما كتشوفوا كنجيب لكم ديما وصفات طبيعيه اللي كتكون يعني رخيصه وسهله في متناول الجميع، وكتكون عند اي واحد في البيت ديالو، يعني ماشي عاد غنمشيو نجيبوها من شي بلاصه، كتكون متوفره عندنا. وبطبيعه الحال ماشي غير تسمعوا رخيصه او لا شي حاجه تقولوا هذه الوصفه ما زويناش، راه ماشي الحاجه الغاليه هي اللي كتنفع. راح كنقول لكم يعني كنجيب لكم وصفات رخاص كي قلت لكم في متناول الجميع، وفي نفس الوقت فعالين ونتيجتهم ان شاء الله مضمونه وكيفيدونا بزاف بزاف للصحه ديالنا. فالوصفه ديالنا هو هذا الكويس هذا اللي غادي نبقاو نشربوه 3 المرات في النهار، وان شاء الله الا داومتوا عليه راه ربي غادي يجيب الشفاء للجميع. وقبل ما ندوزو نشوفوا الوصفه اولا المكونات ديالها، غادي نطلب منكم الا كنتم مازالين جداد معايا اولا كتزوروني لاول مره في القناه، ما تنساوش تشاركوا معايا في القناه، وما تنساوش تفعلوا داك زر الجرس باش توصلوا بكاع الوصفات الطبيعيه اللي كنحط. وغادي نشكر بزاف الحبيبات ديالي وصحابي اللي سبق ليهم تابوناو معايا، وغنقول لكم شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم ليا. وما تنساوش الله يخليكم هاد الوصفه هذه تبارطاجيوها في مواقع التواصل ديالكم ومع احبابكم وصحابكم باش هكا الفائده تعم على الجميع. وبهذه الطريقه هذه كتكونوا كتشجعوني باش نزيد نحط المزيد من الوصفات الطبيعيه. وانا كيف كنقول لكم فاش كتكون شي وصفه مجرباها راه كنقول لكم مجرباها، الا ما كنتش مجرباها كنقولها لكم ولكن ما كنحطها حتى كنكون متاكده انها غتجيب نتيجه زوينه، حتى كيكونوا ناس اخرين اللي جربوها وعطاتهم نتيجه وعطاتهم فائده. فهاد الوصفه هذه انا مجرباها شخصيا، هذا علاش ديروها بعينيكم مسدودين ويا ربي تشافي الجميع. غادي ندوزو دابا باش نشوفوا مكونات الوصفه ونوجدوها مع بعض. المكونات اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفه هذه هانتوما كتشوفوهم عندنا هنايا القرنفل، حبه القرنفل غادي نستعملوهم، او المسمار على حسب كل بلد وشنو كيسميه. انا كنوريه لكم هكا باش تعرفوا شنو هو. غادي نستعملوا بعض الحبات نتاع القرنفل، وعندنا هنايا الكركم او الخرقوم البلدي، بالاحسن تاخذوه عواد. ديما نصيحه، هذا الكركم او هذا الخرقوم تاخذوا الخرقوم البلدي تاخذوه عواد ويطحنوا قدامكم باش هكا كتكونوا متاكدين انه ما مخلطش بشي مواد ولا شي حاجه، باش كتكون الفائده ديالو احسن. لان الا كان مخلط بشي حاجه ما غتكون عنده حتى شي فائده. يعني هذا الكركم هذا زوين زوين بزاف في المشكل هذا نتاع الكحه او السعال، غيساعدنا بزاف. حتى هذا القرنفل اولا هذا المسمار حتى هو زوين بزاف. هانتوما غادي تجربوا ان شاء الله، وكيف قلت لكم ما تنساوش تردوا عليا. وغادي نحتاجوا هنايا كاس ديال الحليب يكون سخون، ناخذوا كاس ديال الحليب العادي اللي كنستعملوه، وغادي نطيبوه نفيضوه كما كنطيبوا الحليب عادي، يعني حتى يسخن بزاف يكون سخون بزاف حتى باش يجي فيض، عاد غادي نحبسوا عليه. بالنسبه للطريقه غادي ناخذو هكا كاس هكا، غادي نديرو هنايا تقريبا 5 ديال الحبات نتاع القرنفل او المسمار على حسب كل واحد شنو كيسميه. نتوما كتشوفوا درتنا غير 5 د الحبات كافيين. وغادي ناخذوا معلقه صغيره نتاع الكركم او الخرقوم
الخرقوم البلدي كيف قلت لكم ديما استعملوا الخرقوم البلدي، راه هو احسن حاجه. وغادي نضيفوا ليه هنايا هاد الكاس ديال الحليب. نتوما كتشوفوا راه دار حتى هاد الجلده هذه من الفوق لانه راه سخون، طيبته عاد غادي نستعملو دابا. بسم الله. غادي نزيد عليه معلقه صغيره من عسل نحل طبيعي، ولا ما كنتوش كتوفروا على عسل النحل ممكن تستغناو عليه، هو الاضافه ديالو مزيان حتى هو كيعاون، ولكن لما كانش موجود ماشي مشكل ممكن تستغناو عليه، ممكن نكتفيو بهذا الشيء هذا اللي كاين. مازال كاينه اضافه اخرى غادي نزيدها لكم من بعد هذا الشيء هذا اللي درناه. غادي نخلطوه باش هادشي كله هذا يتجانس مع بعضه، وفي نفس الوقت هذا القرنفل هذا حبات نتاع القرنفل يطلق داك الجهد ديالو في هذا الحليب السخون. انا راه قلت لكم هذا الحليب راه سخون، غادي نخليوه غير واحد شي شويه يبرد على ما هادشي هذا يطلق فيه. بطبيعه الحال نحركوه مزيان باش حتى داك الكركم او الخرقوم ما يبقاش لينا لتحت، باش يمشي كله في هذا الحليب. نخليوه غير شي شويه يدفى، ماشي تيبرد بزاف لانه خصو يتشرب دافي، غير شي شويه يدفى ويمكننا نشربوه. ودابا غادي نوريكم الاضافه اللي غادي نديرو. غادي نستعملو ثاني حاجه اللي غادي نستعملو وهو زيت الزيتون الطبيعيه اولا زيت العود او الزيت البلديه مع العسل. غادي ناخذوا القياس مثلا نتاع 2 نتاع المعالق كبار نتاع زيت الزيتون، ونضيفوا ليه غير القليل من العسل، غير شويه ماشي بزاف، القياس نتاع نصف ملعقه هكاك، وندفيوهم شي شويه ويمكن لهم يتشربوا هكاك. هذه هو الحاجه الثانيه اللي كنتكم غادي ديروها مع هذه. بالنسبه لطريقه الاستعمال ديال هذا الحليب هذا الوصفه هذه يمكن لكم تشربوها من 2 المرات حتى ل3 في اليوم، يعني من 2 حتى ل3 في النهار. هذا الكاس هذا يعني ماشي نقسموه على 3 المرات، لا كاين شي تساؤلات كيجيو كيقول لك واش هذا الكاس نقسموه على 3 المرات او لا. يعني كل مره غادي نوجدوا كاس بحال هكايا ونشربوه، ما كاينش مشكل قبل الماكله اولا بعد الماكله الوقت اللي بغيتو، هذاك ما كاينش مشكل في هذا. غديروا قلت لكم من 2 حتى ل3 المرات في اليوم، كل مره توجدوا كاس بحال هكا وتشربوه. والمره الثالثه انه تستعمل قبل ما ننعسوا، يعني قبل النوم ناخذوا كاس بحال هذا ونستعملوه. يعني هذه نصيحه خذوها قبل ما تنعسوا، ديروا هذا يعني ضروري باش كيف قلت لكم كني كنستافدوا منه اكثر. وبالنسبه لهذا العسل وزيت الزيتون حتى هو تستعملوه 3 المرات في اليوم خصوصا قبل النوم. حتى هو غادي تاخذوا 2 المعالق كبار مع شي شويه د العسل وندفيوهم شي شويه ونشربوهم. راه زوين هذا زيت الزيتون هذا راه كيسرح الحلق بواحد الطريقه زوينه. وبالنسبه للمداومه عليه غادي تداوموا عليه حتى ربي يجيب الشفاء، يعني حتى تشوفوا على الاقل هاد المداومه ديالهم على الاقل 3 ايام. ومنين تشوفوا واخا تشوفوا راسكم بدات داك الكحه كتنقص شويه ماشي مشكل، كملوا عليه، يعني ماشي تبدا تنقص وتحبسوا، ما تحبسوش، زيدوا داوموا عليه، راه مزيان بزاف للصحه، يعني حاجه اللي زوينه للصحه ماشي شي حاجه اللي خايبه. حتى تمشي منكم الكحه نهائيا، عاد يمكن لكم تحبسوا. يمكن هذا الشيء هذا نعطيوه حتى للصغار اللي كان عندهم المشكل ديال الكحه الجافه او السعال الديكي او لا، ممكن نعطيوهم، ولكن نعطيوهم نصف الكميه. هذا غادي يساعدهم باش يتهناو منها، لان حنا الكبار كناخذوا هذه الكميه كامله. الصغار ديما فاش تبغيو تعطيوهم شي حاجه بحال هكا تعطيوهم نصف الكميه حتى هما 3 المرات في النهار. هادو هما الوصفات ديالي بجوج، كنتمنى انهم يكونوا عجبوكم. ما تنساونيش في بارطاجيو هذه الوصفه هذه، وما تنساونيش في التعاليق حتى هما اللي جرب هذه الوصفه هذه. الله يخليكم رجعوا للتعاليق وكتبوا لي شنو لقيتوا عليه، وما تنساونيش في لي لايك حتى هما، وما تنساوش خصوصا انني كنبغيكم بزاف. وغادي نخليكم دابا نتلاقاو مره اخرى ان شاء الله في شي وصفه طبيعيه.